كل ما نروح على المفاوضات بفظعوا الإسرائيلية فينا بشي طريقة، يا قبل المفاوضات يا خلال المفاوضات يا بعد المفاوضات. بركي لازم نوقف نروح. مثلا اللبناني هلأ عم بيعطي master class للتاريخ شو ما لازم نعمل بالمفاوضات. يعني بال case study بيجي فيها do's و don'ts، نحن اخدين ال don'ts على عاتقنا. فيني اعرض عليكم ال do's بالتفاصيل شو لازم نعمل اذا بدكم. وحدة من ال do's، بركي لازم يحطوا خلال المفاوضات background music، شي موسيقى حربية، ليتذكر الوفد اللبناني القصف والغارات الإسرائيلية اللي صارت امبارح وبعدها جارية لهلأ. أنا فيني فوت بالتفاصيل أكتر وأعرض عليكم do's أكتر، بس هلأ مش فاضي لأنه عم بعرض شي تاني عالرايق بطرابلس وبالكسليك وبالدامور وببرمانة. وفيني اخد اقتراحات لل do's من المناطق، مش غلط كمان. من هلأ لوقتها مشوا حالكم بالموسيقى، وال link لل tickets بال bio. ويلا okay، يلا bye.